السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه يا سينا. تسمحوا لي حبيباتي راني نطول بزاف باش راني نحط لكم من هنا. المهم يلا نروحوا نكملوا الحكاية. استقبلتهم ماما، كانوا في الصالو وانا نتصنت عليهم، نسمع في حجوزتي سقسات علينا. قلت لها ماما والله يا الحاجة تعرفي مريم بنتي راهي مريضه طايحة فراش. قلت لها يا وخذي وش بيها؟ قلت لها راكي تعرفيها تبكي عليك مدمعه وخنونه. قالت لي صح دار لي كوزينتي بصح عجوزتي ما نسمحش فيها نطلعها معايا. البنات باش تفهموني لهنا ماما كانت عارفه بلي يماه ما تقدرش تطلع الدرج ودير معايا الكوزينة وما تقدرش تخلي دارها. قلت لها يا صبرين اختي وانا تعرفيني مريضه من ركايبي الدروج ما نقدر لهمش، تالي والله ما نخلي بنتي نطلع نعيش عندها وهي على بالها على هذيك كانت تبكي عليك. تعرفي صباح تديتها يضربها شوية هوا ملك نفسيتها تتريقل. انيس يخزر ومشوكي parce que على بالو شافني لاباس بيا مسكين. دوك يقولك انا وين طيحني ربي. معليش عيطت لها تجي. جات لي ماما قالت لي روحي غير تدخلي بوسي لها راسها وانتي ثاني على جيهان. دخلنا لداخل روح direct ليها نبوس ونعينك وريحت قدامها. قلت لها يما توحشتك قولي لي راه متهلين فيك. قالت لي يا بنتي رجعي والله الدار صامته بلا بيك. نطقت ماما قلت لها راكي تشوفي حالتهم العرايس جدد واش صرا فيهم، حالتهم ماشي مليحة ولو كان جات دنيا دنيا راهم مازالوا يتعرسوا. نطقت عمتو طلبت السماح من جيهان ومرت خالي على جال بنتها وبداو يهضروا. في التالي قال لك يرجعوا. هيا شفت في ماما هزت لي براساتها ايه. قلت لها شوفي الحاجة في وجهك راح نسمح لهم المرة هذه بصح تتعاود نرجع بنتي. واحد ما شاف حد، ما حبيتش نوصلها لراجلي وخويا على بالي متسرعين ويفكوها ثم. قلت لها ان شاء الله. اي نضنا نخملو في قشنا زعما واني صغير يتبسم. اه يا ربي الدوش ومازال ما دوشت. خمنا خرجنا ودعناهم وركبت انا مع انيس ويماه وعمته مع ادم وجيهان. نشوف في انيس يسوق ويجري. مع وصلنا للدار دخلت لقيت امال والفاره في وسط الدار مع بنت خوه. ناضوا مشنفين جاو يسلموا زعما. نطقت امال رجعتوا ما طولتوش الغيبة. قلت لها باينة نرجع لداري وراجلي بغيتني نسمح فيه. و déjà انيس وهبل عليا بالسيف خلاني كعت يومين هذو كل دوره وهو ادم جايين ويحلوا في ماما. نطقت جيهان مريومتي انا نروح نوجد روحي لقدومي. طريق كامل هو يغمز لي راهو متوحشني. ايه اديني معاك جيجي وما تخلينيش حتى انا نوجد روحي ولازم نلبوا النداء. خليناهم ورحنا. انا طلعت لداري دوشت ورحت نقرعج لقيت la vaisselle في الكوزينة والقضيان من كلش. اي مليح راني درت الخطوة الاولى ونجحت واقيلا الرقية نفعت. عيطت لي ماما قالت لي ها بشريني كيفه. قلت لها والله يا ماما غير الكوزينة تولها من كلش ال pétrin وشراها. قالت لي مسكين شفتي هذا وين رضيت عليه والله يا الراقي غير ضربه وحده. شوفي المرة الجاية نرجعك ليه يرقي لك باش يخرجك بدارك وحدك وترحلو من ثم. دخلت درت دوش ووجدت روحي الله الله وماكيت خفيف وليسيت شعري حتى سمحت الباب. رحت نجري ليه عنك ترفدني ويدور بيا. شاف فيا قال لي اه يا مريم ما خليتيش فيا وعلاش تعذبي فيا هكا. بقيت انا نشوف فيه زعما كي شغلت هكا ما راني دايرة والو. غدوه من ذاك الصباح فطنت لقيته هو راقد. رحت غسلت ورحت لكوزينتي. يا عمري راني فرحانة بالسيف درتها كون ماشي الراقي لو كان راني نصبح على ذوك الوجوه. وجدت كلش وعيط له جا عنقني قال لي الشطره تاعي واش راهي طيب لي. قلت له كنت كيما الميت والله الدار هذه ما قدرت ندخلها ليك وانت بعيدة باش تتعلم ما تعاودهاش. فطرنا مع بعض بالضحك واللعب. اني صراح وانا هبطت تحت لقيت جيهان فرحانة وقلت لها واش. وكي خزرت في عنقها راكم عارفين لقيتها كامل طراسيها. قلت لها واش لاله جيهان علاش ما تغطيهمش ماشي عيب عليك. قالت لي لا لا ماشي عيب ياك راجلي وفي الحلال. وزيد درت هكاك باش يشوفوهم هذوك الكلبات ويموتوا بالقنطه. قلت لها والله انت ما راكي normal، تبعيني تربحي. قالت لي من زمان وانا متبعاتك. دخلنا صبحت عليهم ولا لا غير تتخنزر فيا. نطقت عمتو قالت لي يا بنتي استري روحك لاه تورينا في خماجك. قلت لها واش من خماج عمتي، ياك راجلي داروا لي في الحلال، علاه معجب بيك هكا، يبان قبضك المرض العادية ان شاء الله، وزيد راجلي يعجب بيا وكيما يحب. نطقت جيهان مريم على الاقل في الحلال ماشي كيما شي ناس حبينا في الحرام وعلى الضره. خزرت فيها خزره تاع اعجاب. صح جوجو كملي هكا ما تخلينيش وحدي نحارب. دخلت تاع جوستي جريت عندها بوسلها راسها قلت لها يما والله ما قدرت نصبر عليك هبطت على جالك. قالت لي بنتي الشاطره. قلت لها يما نجيب لك تفطري. قالت لي كليت بنتي روحي ريحي. وتخزر فيا وفي رقبتي وتضحك. خرجت رحت الكوزينة انا وجيجي، لقيت بنت خوها تهدر في التليفون، هي شافتني وهي كوبات. ما زلتي بدوري يا نهار يسمع بك عمك ينحرك، ردي بالك ما تقوليش غير انتي ما يسمحش. قلت له واش داني نهدر حاجة خاطيتني، بصح ردي بالك راني نقول لك راهم وسوس لك. مع الحشيه وجدت الحشا في كوزينتي وهبطت نجمع معاهم. يا عمري البنات انتبهتوا راني نقول كوزينتي، يا ربي واخيرا الحلم تحقق. عمي حمرات ان شاء الله تحج. هبطت كنا قاعدين مجمعين، دوك تقولوا لي عمي حمرات شكون؟ حمرات هو الراقي. المهم كنا قاعدين مجمعين في الصالون حتى دخل السبع تاعي وادم خو، ونوض نجري ليه. قلت له يا مرحبا بك. يخزر فيا وعينيه يلمعو يلمعو يحشقني الله غالب. حبيبي قال لي راني جيعان. قلت له نجيب لك تاكل. تخنزر فيا ودار لي براسو وخرج. وهذا واش به وقيله حكمته حالته. فاتوا الايام وانا وجيجي دخلنا نقراو، كنا نحضروا غير TD برك، يعني غير الاجباري. حتى نهار كرهت حياتي، انيس كان مسافر، رجع كي جا شافني مشنفه قال لي واش بيك شنفت، هضري مشنفه هضري. قلت له كاره حياتي رحت وخليتني. قال لي رحت خدام ماشي حواس. المهم بدلت الهوا ماشي كي حالتي. قال لي صح قولي لي واش خصها مرتي باش ترضى عليا. قلت له مرتك خصها voyage تاع 20 يوم باش ترضى عليك. قال لي مصلحجيه. قلت له اذا ما عجبتكش هضرتي نبقى هكا مشنفه. اداني ورحنا لبجاية حوسنا وجيجل، فوتنا ايامات روعه ورجعنا للدار. وهذاك النهار نشفى كنا قاعدين في الصالون كامل نحكو، وجبدنا لهم les cadeaux اللي جبناهم نورو لهم، حتى عمتو وجبنا لها cadeau. انا درت الراس للراس مع جيجي ونحكو، حتى وصلني message من عند بنت خوه مرت عمي نحتاجك تعيشي اجري لي طلعي راني في دارك. انا تشوكيت وريت الجيهان ال message ونضنا. اني شافني قال لي وين طالعه؟ قلت له راني هنا الفوق برك. طلعنا الفوق مع وصلت دخلنا ونلقى لاله لابسه النويزات تاعي والغوج. كي جات تنحيها ما حبتش. قلت لها واش هذا؟ واش راكي لابسه؟ واش راكي ديري هنا في داري ولابست لي زبلي؟ انا صايل المرض حكمني من هذه الطفلة. كي شفتها لا لابسه الزبل تاعي انطقي، بدات تبكي وتندب. قصتها برك والله سمحي لي ما حبش تنحالي. قلت لها كيفاش قصتيها؟ عيب واش نهدر معاك انا درك؟ الصبري والله نعيط ليماك تجي وتشوفك اللي تعيشي ما تقولي لهاش والله ما نعاود والله. قلت لها واش كنتي ديري بيهم انطقي. مع انا نغلي نطقت جيهان. قالت لي خلاص سكتي خليني نشوفوا واش بيها بالعقل وعلاه لبستها. حتى انتبهت لتليفونها مقابلني وموقفاته على الطابله. خزرت فيها قلت لها مازلتي تهضري معاه؟ واش وصيتك يا طفله؟ واش قلت لك انا؟ ماشي قلت لك خليك منه؟ قالت لي والله نحبه مرت عمي والله. شوفي نسقسيك هدرتي معاه بلا cam وانتي بنويزات تاعي انطقي قولي صح. سكتت. واش هدرت معاك يا الحماره؟ قلت لك مادام ما جاش يخطبك بالك تغلطي وتخليه يشوفك ولا تبحثي تصاورك. بدات تندب وجيهان تنحي لها في النويزات puisque هذيك النويزات اصلا غير خيوط تبهدل تبان تاع وحده راقصه. مع انا رايحة للتليفون ويزطم علينا انيس ويا البنات نركزوا معايا. تخلى علينا ووجهه كحل ويرجف وحده. شاف في بنت خوه تشوكاو دور راسو قال لها تستر روحها الكلبة اليوم الدار ريبها. انا فشلت ومت، وهي ولات صفرة حمرة شواربها بياضو، وزربنا خرجناها للصالو. انا راح نموت وهي اكثر. لبست حوايجها وتخبات ورايا. ما نكذبش عليكم انا وخفت مت وغاضتني. اليوم نهارها مرت عمي حنونتي خبيني خبيني تعيشي خبيني، ولات ترجف رجيف راح تموت. حتى تخلى علينا رافد التليفون جاي يمشي عندها، تخبات ورايا لاح يدو وجبدها مورايا ورافد التليفون ويرجف رجيف. انطق وقال لها هذه واش؟ انا كي شفت الفوطو تاعي هي وهو متصورين في الشومبرا قريب مت، رجليا هي ويرفدوني. هذه واش؟ انطقي. وضربها بكف عينيها دارو، طاحت في الارض. طلع راسو ليا قال لي كنتي عارفه؟ انا عييت ننطق. قال لي هدري. قلت له انيس. قال لي كنتي عارفه واش راهي دير ولا non؟ كلمة واحدة مانيش حاب نغلط فيك. قلت له والله ما كان على بالي، راهي تبعث له، كنت ننصح فيها. ويا البنات ويرفد يد ويعطيني كف حتى شدتني جيهان. انخلعت اول مرة يضربني. مور زواجنا حسيت عظامي تخلخلو. شاف فيا وخطفها من يدها ووقفها. شكون هذا الكلب؟ اهدري اليوم موتك. وهي تبكي وتعيط حتى جو كامل طلعوا ادم والعجوز ويماها. كي شافت بنتها هكا جمدت. ادم يسقسي واش كاين، رمالو انيس التليفون، شوف الكلبة واش راهي دير شوف. انا وليت ندعي في ربي يا ربي سلكني منها غير على خير يا ربي، والله ما نزيد نطيح ونسب. عرفت روحي القلوص وما يسلكنيش. وهذاك اللي كان ندمت واش داني نخبي عليه، واش داني ندامه واعرة، surtout كي تجي retard. خو انيس الكبير كان مسافر هو ثاني عنده بازارات. كي صرات ال guerre هذيك ادم عيطلو قال له روح درك. شعال غاضتني direct عيطوا لباباها، هي تبكي وتحللو يماها ولا تضرب في روحها. انيس قال لادم علاه تعيط، يجي يشوف بنته. ادم ضربها بالكفوف وخزر الجيهان قالها كنتي عارفه؟ قالت له لا لا هذا وين طلعنا. وهنا فهمت باللي غير انا اللي طفرت فيا. انيس حكمها من يد سحبها في الدرج، رحنا كامل وراه، دخلها لل chambre وسكر عليها، قال لهم يفتح عليها واحد اليوم نهارو يا البنات. والدار خزر فيا انا صاي قريب قلت على روحي ونلصق في جيهان، وليت نرجف وحدي، رجليا يخبطوا في بعضهم. حكم داك التليفون يفلي فيه، لقى فيه تصاور بالنويزات les shorts تاوعي اللي موالفه نلبسهم له، ويرمي يدو ليا. قال لي علاه علاه تطبعي فيها، والله كنت ننصح، والله راك ظالمني، راني ظالمك ساره. وحكمني من يدي وكركرني في الدرج، طلعني لدارنا وخبط الباب. دخلنا، انا هربت للشومبرا، جيت نسكر الباب دار رجلو بعدي من مور الباب. قلت له يا عمري والله خاطيني والله. طبع الباب ودخل عيني حمر دم. قال لي هدري كل شي خفي. قلت له واش نهدر ما كانش على بالي. قال لي تكذبي. قلت له انيس والله. قال لي تحلفي، وخبطني بكف طحت في الارض. هبط عندي شدني من شعري وطلعني ليه. كنت شاك فيك وقلت ما ديرهاش مريم، ما ديرش طفله صغيرة، خرجتي كذابه ومنافقه. ها قلت له وجحتني والله، انا كنت ننصح فيها. قلت لها خليك منه، وبديت نبكي. قال لي صاي بكري كانوا ياثروا فيا دموعك. فتحت التليفون وجبد لي فوطو تاعها بحوايجي. هذا واش كون ماشي انتي مديتي لها وصورتيها بحوايجك، لا تخمجي فيها وتعلمي فيها. افهم والله ما انا دعي يكون كلامك صح، ولا اليوم نهارك. وخرج وخبط الباب وليت مفيبري وحدي. زربت رفدت التليفون عيطت لماما والو، خرج لي مغلوق. وليت ندور ونتعي في ربي تسلك على خير. شفت وجهي في المراية ربي شوهني، عيني زرقاء من الكف تاعو. هبط واحد النص ساعة ورجع خبط الباب direct بلا ما يهدر معايا، هجم عليا بالضرب بالكفوف. عييت نخبي في وجهي ما قدرتش. فتح ال ceinture نتاع السبته تاعو، انا كي شفتها مت في بلاصتي. انيس والله خاطيني والله نهدر ونشكل لي خاطيكه خاطيكه وانتي مديتي لها حوايجك، خاطيكه وانتي اللي صورتيها. قلت له علاه يا ربي علاه، normalement انتي توعيها وتنصحيها، طحنتوني. شوفي نسقسيك تكذبي هنا نقتلك ونقتلك جدك. احكمني من شعري وطلعني عنده. من وين على بالك واش سمحتها تهدر معاه؟ وانا نصحتها وزقيت عليها وقلت لك من وين على بالك، من يامات الوالة تاع عرسنا كي سقسيتك واش مخبيه كذبتي عليا. انيس كذبتي ولا لا؟ لا. جاوبي على راك دير هكا، خليني نهدر. قال لي جاوبي. قلت له ايه كذبت ايه، ويعطيني الشحطه بالسبته في فخذي. حسيت الموت دخلتني، طحت نبكي. عاود وقفني، حوايجك انتي صورتيها؟ قلت له والله ما انا والله. قال لي ما تحلفيش، على بالي كلش. قلت له والله ما انا. وزيد يشحطني بالسبته للكتف، شفتك في فيديو معها تصوري فيها بيجامتك هذيك البيجامه عجبتها مديتها لها، قالت لي صوريني بها عجبتني، والنويزات تاعك ماشي انا يا ربي والله ما انا. نهار خرجتو الدورو راحت لي هياك، سكت. قال لي هدري، انا كنت عارفه راهي مع واحد، حبيت نتاكد برك. تعرفي نهار خرجتو وصلني message انا وادم، روح شوف مرتك راهي دات بنت خوك لصاحبها وهي تعسلها. قلتي لي علاه جبت عليا؟ انا ما جبتش عليك بلا سبه، فهمتي؟ كان على بالي راكم دايرين حاجة، استنيتك تجي وتخبريني. بصح يا خسارة. خرج وخبط الباب وخلاني، بكيت مخ راسي، عمري خرجت من البكا. يا ربي واش داني نهدر معاها وندصرها، في التالي كذبت عليا وتقول له هي صورتني وكانت عارفه. يا ربي زهري ونعرفه. طلعت عندي جيهان ودخلت تجري، لقاتني راكده في الارض ونبكي. طاحت تسكت فيا، قالت لي خلاص سكتي تعيشي خلاص. جيهان شفتي لصقت كلش فيا الكلبة هذيك، قالت له مريم صورتني وانا خاطيني. مريم انيس وادم راحوا يحوسوا عليه وراني خايفة يا جدك، دوك لو كان ادم يعرف باللي كنت معاه واش يصرى انا. قلت له تخمي غير على روحك، راني نقول لك انيس قتلني بالضرب. قالت لي خلاص سمحي لي والله مانيش قادرة نخمم، نوضي نغسل لك. قلت لها ما نوضش، روحي وخليني وحدي. مريم حنونتي دوك يرجع كيما كان ما تخافيش، ما يرجعش. ولو كان شفتيه كيفاش خزر فيا كان على بالو بكلش، حتى ادم على بالو. قالت لي واش على بالو؟ قلت لها واش راكي تهدري؟ كيما رحنا بعثوا لهم message باللي حنا ديناها ترندف. قالت لي يا ويلي والله يا جدك، وانا قلت له ما على باليش. بقى يشد في هذا الهضرة باش ما تديش الطريحه كيما تاعي، بصح والله نخرجها له من عينيه، انا يضربني. واش ديري؟ نروح لدارنا دوك نعيط لماما تجي تشوف بنتها واش دار لها الوحش هذاك، ما خلانيش حتى نهدر. جيهان راحت وانا نض درت دوش، مانيش قادرة نمشي. جيبوا لي الكسرة في هذوك اليدين، ولو كان خلاني غير فهمته. في الليل رحت بلاصتي، انيس ما دخلش كامل للدار، قلبي يغلى عليه مهما يكون راجلي والله ويغيظني. نطل ونعاود وندخل نهبط نطلع والو ما بانش، كي هو كي ادم في زوج. رحت لبلاصتي ما حطيت راسي خفيت، فطنت الصباح على الباب كي تخبط، نوضي نوضي راكده لدركا، نوضي حطي لينا رهج. غطيت راسي ودرت روحي ما رانيش نسمع فيه. جا عندي نحل الغطا ووقفني، قال لي دايرة روحك طرشه، طير الكوزينة وطبعني. رحت على ظهري معليش خلي نساحف ويامات انا تنغلط. حطيت له ياكل وخرجت للدوش، دوشت ولبست وهبطت لتحت نتفقد الاحوال. تلاقيت امال، واش ديتي طريحه؟ طريحه العديانك ان شاء الله، العدياني ان شاء الله. ضرب اللي ديتيه ومازال نيفك في السما، انا منك ضربني دقيقة ما نزيدهاش هنا، كرامتي ما تسمحليش. قلت لها والله ضحكتيني، شوفي شكون راهو يهدر على الكرامة يا اختي، السبع تاعو يضربني كيما يحب، خرجي من هنتي برك. رحت للجيهان سمحتها تبكي باينة ادم ثم، وما حبيتش ندخل. دخلت للصالون وشفت يماها طايحة فراش، مع انا رحت ليها فهمتها باللي كنت ننصح فيها. قالت لي حتى انا كان على بالي عنده واحد، بصح ما كانش على بالي توصل تصور وتبعث تصورها. يا مريم تصور له لي يشوفك فيهم، صورت له كلش الله ينعلها، خربت لي داري، بابا هذوك يوصل والله يطلقني. قلت لها خلاص ان شاء الله ما يكون غير الخير. مع كنا نحكو يدخل باباها يسب ويطيح ويحوس عليها، هو انسان محترم اول مرة نشوفه هكا يدير. دخل للصالون حكم مرته من الشعر ويجبد، شعال غاضتني. رحت نسلك فيها ما قدرتلوش، جا انيس طبعه ودارها وراه وياه، اش دخلها لا تضرب فيها. صار يا سي انيس، وانا علاه ما قلتلكش واش دخلني، ما ربيتهاش خلاص الغلطة ماشي تاعها. وخزر فيا الكلب، عرفتو شكون؟ قال له انيس مكاش، بصح مركر شمون تجبدو وين يهرب مني. خرجوا راح لبنتو قتلها بالضرب، انيس راح ليه وادم وسكروا الباب، نسمع فيهم يهدروا وهي تبكي. جيهان جات قالت لي ديت كف برك، قلت لها مليح كف خير من طريحه. يمات انيس طايحة فراش، خطره تفطان خطره تغيب، الموت تدي فيها وتجيب. شوية وخرجوا ركبوا في طوموبيلاتهم وقلعوا. انا نعيط لماما والو مسكر، وين راهي يا ربي؟ موالفه هي اللي تنصحني واش ندير. مع العشية كامل نسمع في العياط والصريخ تحت، درت خماري وهبطت لقيتهم كامل جاو تلموا، وانيس والحاج متلمين في الصالون ويهضروا عليها. دخل باباه يجري ليها، قتلها بالضرب، الدم خرج منها ويمها تبوسلو في رجلو. انا لهنا تفكرت روحي كيما كنت مع انيس، ولو كان زعما سمعوا بينا يصرى لي هكا بعيد الشر عليا. ورحت انا وجيجي نسمعوا فيهم غير كلمة يسطرها، وانيس يتحلف ويطير وحده، وادم يتبع فيه واش يقول انيس يتبعه. رحنا للصالون قعدنا مع النساء، قلعت عمتو تمعني علينا باللي دحمناها، وليت انا كلمة وهي كلمة وجيهان كلمة. نطقت يماها قالت لي طلعي لدارك. يما قلت لها انا علاه؟ قالت لي قلت لك طلعي حتى انت جيتي عليا، ما حبيتش عليك، بصح لها تخبي على الطفلة صغيرة، حتى يماها كانت عارفه علاه جايين غير عليا انا ولا البراني تحقروه نتوما. قالت لي خلاص مريم طلعي لدارك. قلت لها ما نطلعش دار شيخي ونقعد فيها كيما نحب. تخنزر فيا تخنزروا فيا وسكتوا، حسبالهم كي ديت الطريحه نسكت لهم، والله نقعد فوق قلوبهم. جازت ساعة وفهمنا باللي قالك يدوها لطبيبه تقلبها، puisque تصاور اللي لقاوهم ماشي normal. طفله مصورت له كامل، راكم فاهمين. انا هنا شحال خفت، شحال صعيبة. يمها طاحت تغاشات، والطفله ملي سمعت بكلمه الطبيبة ولا تطير وتنزل. راح ليها باباها خرجها يجر فيها. اني شفت طلع الفوق، لحقتو رحت نهضر معاه، تخنزر فيا قال لي روحي عليا، روحي من وجهي. قلت له انيس والله انا خاطيه حرام عليك. قال لي ما راكيش خاطيه، انت عارفه كلش، لو كان هدرتي ما نوصلوش هنا. باباها على بالك واش قلت له؟ قالت له مرت عمي على بالها بكلش، وقالت لي انا وعمك ثان خرجنا مع بعض، وانا يا بنت الناس كي خرجت معاك من نهار الاول قلت لك نخطبك. كي انا خرجت معاك راجل ماشي معناتها كامل الرجال، طفله لاه دحمي فيها. انا هنا هبلت وليت نعيط، وين دحمتها وين يا ربي، ياك حتى يمها عارفه خربي بنتها، جيتو كامل عليا. قال لي قريب امنتك، شفتك بعيني وانتي معاها راس لراس، وذوك واش راكي تخبي؟ على بالك امال اللي نهار كامل وانتي تضحكي عليها ودارتها تمسخيره، خرجت مرا عليك، جات ليا وحكات لي كلش. انا كنت راقد على وذنيا، ولو كان ماشي ال message تاعها راكي طحنتيني انتي والكلبه الاخرى. قلت له وشنو؟ انا اللي هنا تشوكيت، عييت نوقف على رجليا. يا قلت له صار الكلبة هي اللي قالت لك؟ قال لي ما زلتي برك تضحكي على الناس، روحي دعي ان شاء الله اللي شفناه في التليفون ما يكونش صح، ولا واحد ما يسلكك مني. ودعي طبعني وخرج، خلاني مصدومة. يا ربي صار الكلبة هي اللي بعثت له، وانا نقول للراجل وش به معايا، وشفتهم واقفين مع بعض وما فقتش، ومانيش مولفه هكا كيفاش غابت لي. وكانت مع بنت خوه في داري، باينة هي اللي صورتها. انا هنا الصين نص عقل اللي كان عندي طار، يا خيتي ونخرج عند بابي ونضبح امال اليوم موتك على يديا، اليوم نهارك معايا، ونهبط ليها ويا البنات، ونهبط ليها واش يسلكها اليوم. خرجت كاع واش كاين واش بيك، وخرجوا كامل ونكس عليها. ركزوا معايا البنات، مع هي جايبه صحتها بصح طلعت فوقها وجبتها للارض مش شعر ونجبد ونعاير. انا ديريني لعبه بيناتكم يا رخيصة، يا اللي رايحة الانوثة ما في ريحه الانوثة ما فيكش، ام الغش اللي كان فيا ونحكمها بواحد اللحظة قتلتها. بعدوها عليا المهبوله هذه، بعدوها عليا، وتجي يماها تجري وتبعت فيا. وهنا خرجت جيهان كانت لداخل، شافتني بلا ما تسقسي direct صدمت، ترفد في عمتهم وتطبح فيها. المهم قلت لكم مشعرها طيرتو، جسمها نتفتو، نخبش نعض طاقتي السلبية كامل خرجتها فيها. يا ربي وصاي. جات يمات انيس، نوضي عليها نوضي، قتلتي بنت الناس. يما هي الكلبة دارتها بيا، هي وبنت بنك داروا لي لعبه في نص داري وحابين يخربوا لي بيتي، بصح مانيش مرا الا سكت لهم، والله ثلاثة ويقعدوا في هذا الدار غير كل يوم نوضهم بطريحه ونرقدهم بطريحه. نطقت عمتو علاه تفرعنتي ولا؟ شوفي انتي يا شبت النار يلي انت جاتك راهم يحجوا فمك تبلعيه ولا نكملك مع بنتك عرة النساء. نطقت امل تبكي زعما وتدعي ليا ونطير عليها، صار يا تالية النساء وليتي تعرفي تهدري، تطلعي لداري وتحرشي راجلي عليا وتصوري في حوايجي انتي والكلبه الاخرى، بصح لو كان نسكت لكم بسقوا عليا. نطقت يماه يا مريم تنفسي واش دارت لك؟ حكيت لها كلش. تكذب مرت خالي والله تكذب. نكذب صار ياك انيس اللي قال لي باللي انتي بعثتي له ال message، معناتها انيس يكذب. ودرت بعجوزتي يما اذا تشفاو ياك انت اللي بعثتيني نخرج مع بنت بنك، وانا قلت لك انيس ما يحبش، ولو كان جيت نتحم فيها وكان على بالي باللي راح نتلاقى به علاه نقول لك ما نروحش. قالت لي ايه صح يا بنتي، دوك وليت بنتك يما، ما قبل تحاوزي فيا دوك وليت بنتك، صح معليش انا دوك نعيط لماما تجي ليا بزاف ظلم بزاف، صبتوني برانيه عليكم درتو رايكم فيا. قالت لي لا لا يا بنتي كل شيء ولا صابرينا، انا وراسك ما تعيطي لهاش. قلت لها نعيط واليوم نخليها ونقعد فوقها ونعرف روحي نطلق بالثلاث، غير الظلم اللي ما نقبلوش في نص داري ويحفروا لي انتاجاتي عايشين، وانا من اللي جيت عندكم ما تهنيتش والمشاكل عقابي بصح كثرتوا فيها. ناضت جيهان تهدر وتسب عيب عليكم من اللي جينا ليكم، ما كاش حاجة ما درتوهاش فينا، واش شفتوا منا؟ خليهم. قلت لها عمري ياك ما يحبوش بنات الفاميليا، يحب المطلوقات اللي كيما الكلبة تاع امال. ناضت امال كانت جايزة وندير لها رجلي تعكلت جات على فمها. هنا ناضت تبكي وتسب. دخل انيس شافني وجهه كان كحل ويرجف وحده، عيني حمر دم، تخيلوا معايا راح direct قعد على الدرجة ويرجف، حسيتو كاش ما بيه. جريت لي قلت له وش بيك عمري؟ طبعني قريب طعت هكذاك. ورجعت لي قلت له انيس حبيبي كاش ما يوجع فيك؟ قال لي بحثوا عليا كيما راكم شرفنا ولاو يلعبوا بيه الكلبات كيما يحبوا. راح لمرت خوه قال علاه ما حسيتيش بنتك؟ علاه الطفلة صغيرة راح تضيع يماها. direct طاحت تغاشات، ويمات انيس عينيها لعبوا وشواربها بياضو. راني حايره كيفاش لدرك ما ماتتش، ويخزر فيا خزره وعره من الخزره تاعو هيت نوقف يا ربي جسمي كامل يوجع، ولو كان يمسني فيه برك التالية تاعي معاه والله من الخزره تاعو الموت البارده دخلتني، كرشي الصغيرة وسطرت. هنا جا direct ليا شدني من يدي ويكركر فيا. تنطق يمها انا وراسك خلي بنت الناس يا وليدي ما تدخلوش روحكم بعدو، ويعيط. يماه شداتو من الفيستا وتحلل، وانا نبكي وجيهان تعيط في التليفون ما نعرف لي من. نطقت يماه قلت له انا وراسك يخلي لك العزيز خليها والله ما تمسها غير صبرينا تباصينا يا وليدي.